كاين مشكل تاني في لا سوسيتي تاعنا، سي كو كي تكوني مرا لازم تكوني صغيرة ومتبانيش. سما قاع في راسنا نسيو نرجعوا روحنا صغار الماكسيموم. اللي طويله تقول لك نسي نبان قصيره، اللي سمينه تقول لك نحب نبان سمي رقيقه. علاش سيدي ما راناش عباد؟ وكي تكوني هكا تباني صغيره ومعوجه وما تفيدي فوالو سا سيغا كوا؟ زعما تخرجي روحك من الغرقه ولا تفيديك شي واحد ولا يرحموك؟ ما حش يرحموك اللي ديريها، ما حش يرحموك. ما ديري حاجه تخرج عليك وتفيدك وتفيد الناس. وقد ما تعرفي كيفاش لو كور تاعك يمشي، قد ما تقدري يكون عندك الكونترول، قد ما تقدري تولي الانسانه اللي مكتوب عليك تولي. بزاف الناس دايرين الكور تاعهم كشغل ترونسبور، يديهم الكوزينه للبيت ومن البيت للخدمه والخدمه لليكول وللدار باش يهضروا وياكلوا. هذا ما كان صح. الكور اللي تري كومبليكي، قد ما تعرفي مليح. سورتو اذا ما عندكش لوكازيون ديري سبور ولا ديكوفري لي ليميت تاع الكور تاعك، لازم او موان تعرفيهم سيانتيفيكمون. بزاف بنات في الجزائر جامي يتعلموا لي ليميت تاع الكور تاعهم. الانسان كي يكون صغير تما وين يعرف الكور تاعو واش يقدر يدير على باللعب اترافير لو جو. بصح جو سي با بزاف بلايص في الجزائر ما يخلوش البنات يلعبوا اللعب تاع التطباع وتاع لافونتور. جو سي با بالك راني نتخيلها، ما نعرف. المهم سيو تبعوا هاد لو بروميير كونساي وشوفوا ردوا لي الخبر. لا دوزيام ريغل هي تهلاي في روحك كي اللي انتي انسان لي سي تا ريسبونسابيلتي باش تهلاي في هاد الانسان. تخيلي بلي انتي انسان واحد اخر ماشي انتي، وخدمتك الاساسيه هي انك تتهلاي في هاد العبد. كاين لا لوا الاولى لا برينسيبال كاع في الدنيا اللي نتعلموها ملي نكونوا صغار، هي عاملي الناس كيما تحبيه هما يعاملوك. تحبي الناس يكونوا ناس ملاح معك، بصح واش معناتها هذه يكونوا ناس ملاح؟ معناتها جامي يقولوا لك حاجه تزعفك، جامي يديروا لك حاجه ديفيسيل، يعطوك ان تشالنج. جامي هكذا تحبي يعاملوك الناس. سما انتي تاني لازم هكذا تعامليهم. ما سي كومبليكي، لازم تخميها. تبان سهله في الاول، تبان حاجه باينه، كي تبداي تتسائلي شويه تعرفي باللي سي كومبليكي. سي كومبليكي باسكو بزاف الناس ماشي متهليين فرحهم وما يعاملوش روحهم بطريقه انسانيه. تسمى كيفاش تحبي الناس الاخرين يعاملوك كيما انت تعاملي روحك، وانت تعامليهم كيما تعاملي روحك. سي كومبليكي. في هاد القاعده الثانيه قلبها بور سامبليفي. الو قالك تهلاي في روحك كي اللي انت انسان واحد اخر، والمهمه تاعك انك تتهلاي في هاد لا بيرسون. تخيلي طفل صغير، وليدك ولا بنتك، تخيلي يماك، تخيلي واحد عزيز عليك بزاف راهو مريض ويسحقك، واش ديري؟ تتهلاي فيهم، تحطيهم فوق راسك سي كلير، تديه للطبيب، تعطيله الدواء في وقته، تحوسي على كاع لي سوليوشن باش ما ينضرش. دوكا خمي في روحك في لا ميم سيتوياسيون، انت اللي راكي متوجعه. زعما صح تروحي للطبيب تمتم، صح تبعي له تريتمون سوا نو انا بيرسونيلمون نو. بزاف لي كان تهلاو في الناس اللي نحبوهم كتر من روحنا. ما يكون عندك قط ولا كلب يغيظك، اذا صح انت ربيتيه ولا غير تهلاي فيه تديه الفيترينير ولا ديري البوسيبل باش ما يكونش مضرور، مي كي تجي فيك تخلي روحك. الوغ سي بور سا هاد لا لوا تقولنا تهلاي في روحك كي اللي انتي انسان لي اوبليجي تتهلاي فيه. محبة خاطر، اعطيه اون شانس لروحك. بون هذا ليكزامبل تاع المرض وتاع الدواء. دوكا ايماجيني الهدره، كيفاش تهدري مع روحك؟ اسكو تقولي حاجه ملاح لروحك؟ اسكو الحاجات اللي تقوليهم لروحك تو اوز تقوليهم لعبد واحد اخر، تقوليهم لعبد تحبيه؟ سي با ايفيدون. بزاف الناس يهضروا مع روحهم بطريقه تاع الانمي تاعك ما تهدريش معاه هكذاك. انا بيرسونيلمون جست عليها، كنت كل ما نجي نهدر نسمع في راسي اسكتي بلعي فمك، واش دخلهم فيك، واش راح لهم فيك، وعلاه tu crois que tu es intéressante. ودوكا راني نقلي عليكم سي دغول. سا ما بري لونطون باش نحبس هاد الهضره نيجاتيف مع روحي.
نضلوا نهضروا مع روحنا كاع واش نشوفوه نحكوه في مخنا، هذا هكذا نخمو. وديجا كلمة نهدر مع روحي هذا وين رماركيت شحال ça veut dire beaucoup. نهدر مع الروح تاعي. صح تبانك شغل أمانة عندك الروح تاعك انتي تهدري معها كي اللي ما تسواش. سي با جوست. كي تغلطي اسكو تقعدي كاع لا جورني وانتي تخمي في هذيك الغلطة وتقولي انتي حمارة انتي ما تسوايش علاش درتيها. وكان واحد عزيز عليك صح يغلط واش تقولي له؟ تعاونيه يصيب سوليوشن، تعاونيه يحس روحو خير، تعاونيه باش يخرج من هاد لا سيتوياسيون، ماشي تزيدي عليه. اذا تزيدي عليه معناتها ما تحبيش ومعناتها ماشي عزيز عليك. تسمى هاد لا دوزيام ريغل تهلاي في روحك. واش معناتها تهلاي في روحك؟ معناتها ديري روحك بلي كاين غير نتي وتا ريسبونسابيلتي هي نتي. وكي تهدري مع روحك هدري مع روحك بالرحمة بلا جونتياس. سيها وشوفي في الاول سي تروماركي تقولي اشاك فوا تقولي حاجه عيانه لروحك حبسي قولي اني درتها لا بروشين فوا نسيي ما نديرهاش. ماشي كي تروماركيها تعاودي تطيحي على روحك تقولي اني عاود درتها انا صح ما نسواش وجيت حندير ليكزارسيس وسا نا با مارشي باسكو انا حابسه. ما طيحيش في هاد الخرطي. نورمال ساعفي روحك حتى توصلي لها. ريغل نيميرو 3 ولا القاعده الثالثه هي صاحبي الناس اللي يحبوا لك الخير. تبان هذه ايفيدونت. بيان سور نصاحب الناس اللي يحبوا لي الخير سينو ما يتحسبوش صحاب. اي بيان سي با لو كا شاك فوا. من داك نصاحبوا الناس اللي دايرين بينا ديريكتومون، سواء في الخدمه سواء في ليكول سواء في الجيران سواء عباد تلاقينا بهم كي كنا صغار وقعدنا صحاب. مي سا فو با دير يحبوا لك الخير. كيفاش تعرفي بلي واحد يحب لك الخير؟ شوفيه كي تصرى لك حاجه مليحه اسكو يفرحوا ولا لا. شوفيهم كي تسيي ديري حاجه مليحه في حياتك، تسيي بروجي جديد ولا اسكو يبوسيوك باش تحققيه ولا يسيو يحبطوك باش تقعدي كيما هما، تقعدي في لا ميرد كيما هما. هادو سي دي زامي توكسيك ما تحقيهمش في حياتك. ولا خطرات نقعدوا مع ناس باسكو نحسوا بلي يسحقونا، نحسوا واحد لا كولبابيليتي بلي لازم نقعدوا لازم نسيو نصوفيوهم. ديري مليح في بالك بلي ما تقدريش تعاوني ما تقدريش تسلكي كاش واحد اللي ماوش حابيسلك ماوش حابيسلك روحو. دوكا واش يصرالك يجبدوك معاك وتولوا بين زوج في سيتوياسيون عيانه. تشوفيها في لا ريغل نيميرو 1 تاع كي تروحي تسلكي واحد في البحر يكون راح يغرق. باك واش يدير واحد اللي راح يغرق كي تروحي تسلكيه؟ يطبعك للتحت. صح هادي صح لي ميتر ناجور هكذا يقروهم. لازم تروحي عنده برجلك في الاول. لي ميتر ناجور يطبعوه كي يشوفوا واحد راح يغرق يروحوا برجلهم ويطبعوه باش يقولوا له هي راني هنا شد فيا بالعقل. باسكو كاين يروحوا ديريكت براسهم يغرقوا ما يسلكوش حتى واحد ما يسلك. هاد لا ريغل اللي لا ميم في البحر في هاد لا سيتوياسيون اكستريم ولا في الحياة تاع كل يوم. دي سيتوياسيون اللي بانو نورمال عادي حياة يومية ما تفيقيش باسكو صغار بصح يحبطوك يحبوك تفشلي وما تفيقيش شغلو. اذا ما فقتيش شغلكو ابري دي زان يقول 10 سنين 20 سنه 30 سنه الدنيا طويله تصيبي روحك في موقف صحيان وهذاك المومون ما كاش انت اللي يجي يسلكك. لازم من الاول تيفيتي هاد لي سيتوياسيون. حوسي ناس اللي موتيفيوك اللي سيو يخرجوا منك حاجه مليحه ماشي يجبدوا منك حاجه العيانه اللي فيك قاعد تخرج. باغ اكزومبل غير تقعدي معك شي واحد تنوضوا تقطعوا في الناس وتشوفوا الدنيا كحله. لا هادو سي با لا بين. شوفي ناس اللي يخرجوا منك حاجه مليحه. حاوسي صاحبتك اللي تقول لك هيا نديروا سبور هيا نخرجوا هيا نديروا على باليش انا حياتك كيفاش دايره. شوفي انتي واش يخرج عليك. وبالك هاد العباد ما مش في حياتك دوكا وتخافي تكوني وحدك باسكو صح كاع اللي دايرين بك سي توكسيك ما يفيدوش. تقولي بون هذا واش عندي هادو مي زامي هذه هي فاميلتي واش راح ندير نقعد وحدي. وي قعدي وحدك في الاول بصح ماشي تقعدي وحدك وتتغلقي وتولي ما تفيدي فوالو انت تاني. لازم تكوني سور تبيني لا بيرسوناليتي تاعك تبيني عقليتك كيفاش كوم سا كي تتلاقاي معك شي واحد عنده عقليه كيما تاعك يعقلك وتعقليه
تعقليها ويا تعقلك تولوا صحابات. سينو اذا تتخباي وجامي توري عقليتك ومن بعد كي تصيبيك شي واحد كيما انت ما يفيقش باللي نتوما كيف كيف سما جامي تصيبي لي فغي زامي. باش تنجحي في لاميتي باش تنجحي في كل حاجه في هاد الدنيا لازم تقاومي الخوف. هاد الخوف باللي حتكوني وحدك ولا الخوف باللي حتفشلي ولا الخوف باللي حين يضحكوا الناس عليك. هادي كاع يخلوك تلحقي حتى حاجه صح عندها معنى. القاعده رقم 4 ما تقارنيش روحك مع الناس قارني روحك مع شكون كنتي البارح. هادي انا بيرسونيلمون كانت تجيني واعره في الاول سما بري دي زاني باش نخرج منها باسكو دائما نقارن روحي مع الناس ونحس بلي هما خير مني بزاف وبلي جامي راح نلحقهم. دوكا ما راح ليش كاع كي واحد يكون مليح نفرح له وكي واحد ما يكونش مليح نسي نعاونو مي نكومباري روحي لشكون كنت البارح. نشوف كاع الحاجات اللي ما كنتش نقدر نديرهم ودوكا راني الاز كاع ما نخممش با فيهم يجو ناتوريلمون. ليكزامبل اللي جاني في بالي دوكا سي ليكزامبل تاع السبور. pendant longtemps des années jamais درت سبور parce que j'étais sûre بلي انا ما سبور سي با pour moi بلي jamais راح نقدر ندير سبور او جاها باسكو ما نسحقش نروح لي جوز اولمبيك باش ندير سبور. قريب جبتها في صحتي غير باغ جياحه باسكو نكومباري روحي الاخرين والاخرين خير مني وسما سي با لا بين ميم با نسي. دوكا صافي كلكو زاني ملي راني ندير سبور وما كاش مارش اريير من الفوق غير سبور. واذا ما جبتش لا ميداي بحار. انتي تاني شوفي ديري لا ميم شوز ما تقارنيش روحك مع واحد اخرين قارني روحك مع شكون كنتي البارح. اذا عندك حاجه تحبيها في حياتك وبلوكيتي روحك قلتي ما نسيش مام با باسكو باين بلي ما نقدرش سيي بحار ما ميدانتي لا بيغ في الدنيا. يوم بعد عندك حياة وحدة سيها سيي كاع واش يجيك في بالك وكي تنجحي في حاجة صغيرة فرحي ديري هاك شغل سيليبراسيون ماشي تقولي مازال مانيش باغ اكزومبل في سبور مانيش نجري 10 كيلومتر ما نقدرش سما سي با لا بين نفرح. كي تجري 1 كيلومتر قولي يعني جيت 1 كيلومتر كمان سي بيان فرحي. الحاجة الصغيرة كل ايتاب شاك درجة صغيرة تديها فرحي بها باش تقعدي موتيفي. واذا شفتي واحدة ولا واحد صح هارب عليك يا توجور كالكان هارب علينا هذه سي كلير. اذا شفتيهم ما هذاك السنتيمون ما تخليهش يولي نيجاتيف ما تخليهش يولي حقد ولا غيره باسكو الحقد والغيره سي بوازون يبوازونيك انتيا ما يوجع حتى واحد اخر. يوتيليز هذاك السنتيمون استعمليه في حاجه بوزيتيف باش تقولي هذه سي اون انسبيراسيون دوك انا تاني نولي هكذاك انا تاني ندير لو ميم بوت ونسيي نوصل. ما اذا ما وصلتيش لهداك النيفو بالك هما ما عطيت لهم من عند ربي او موان تولي 1000 فوا خير كيفاش بديتي.